دونك كيبقى عندي كيفاش ان حل زوين بحال هكا ما وصلش مثلا مدام سعيده ايتبوع اللي كان في اخبارك هذا النوع من الشراكات الحل نقص الموارد البشريه. هذا النوع ديال الشراكات مقتصره غير على هذه القضيه ديال تصفيه الكيلي، ما تعداتش في اطار الشراكه اللي كد عليها القانون الاطار 34/09. كنأكد على الشراكه ما بين ضروره وجود شراكه بين القطاع العام والقطاع الخاص. التجربه اللي وقعت في علمي وانطلاقا غير من المحيط في مراكش اللي كنعرف، هذه الشراكه لم تتعدى هذه القضيه ديال تصفيه الكيلي على الخصوص. اذا سمحتي لي انا انتم كتهضروا ذوي اختصاص، انا بغيت نتكلم من انوتر فولي. كنتكلموا في واحد الجمله ديال المشاكل. الوغ انتم كاطباء ما كيمكنش تلقاو العلاج الا ما شخصتي المرض. اشنو المرض؟ عاد ملي كنشخصو عاد كيمكن لينا نقلبوا له على العلاج باش يكون العمل فيه واحد النوع ديال النجاعه. تكلمتي دكتوره على المساله ديال المنظومه الصحيه من الاستقلال لهنا. يمكن لنا نقولوا بانه اولا اول دستور جاء في المملكه اعتبر بانه الدوله المغربيه هي دوله ديمقراطيه اجتماعيه. الوغ هذه الدوله الاجتماعيه هي اللي كتكلف بكل ما يتعلق بحاجيه المواطن، سواء في التعليم سواء في الصحه على الخصوص. والدستور ديال 2011 سواء في الاحكام العامه ديالو سواء في الفصول ديالو من 31 حتى ل 34 كيأكد على انه في الفصل 31 انه الدولة الاجتماعية أن من مهام الدولة هي توفير الرعاية الاجتماعية والحماية الاجتماعية على قدم المساواة بين المواطنين والمواطنات. إذا كتجعلها من المهام ديالها الأساسية والرئيسية واجبها تجاه المواطنين. ولكن ما يقع على أرضية الواقع، أنا كنائبة برلمانية لما كيتقدم المشروع ديال القانون الماليه كنلقاو الخصائص المهول فين كاين في لو فولي سوسيال، في التعليم وفي الصحه. دابا في الحاله ديال كوفيد اللي عشناها واللي ابانت عن بزاف ديال الثغرات، خرجنا البيدجي غادي بالخصائص المهول 5000 وظيفه. هذاك 5000 لوزير ما جاوبناش على شحال ديال التعويض ديال المتقاعدين اللي خرج ديال الاطر اللي تقاعدت وشحال اللي بقى عمليا اللي هو توظيف. اذا في الصحه كانوا جوج الاختيارات في الصحه في تاريخ المغرب، جوج الاختيارات للمغرب المستقل. الاختيار الاول هو واش الدوله غادي تاخذ على عاتقها هذه المنظومه الصحيه على مستوى التمويل، لان المساله المطروحه هي مساله تمويل البنيات التحتيه، مستشفيات، مراكز الى غير ذلك. الرأسمال البشري اللي كيشتغل جميع مكونات الأطقم من أطباء، ممرضين، تقنيين إلى غير ذلك. لأنه الإشارة الآن الأمم المتحدة ولا المنظمة العالمية للصحة وكذلك على مستوى الأهداف ديال التنمية 17 فيهم أنه المؤشرات اللي كتدل على دولة بأنها نامية وديمقراطية هي شنو كتصرف على التعليم، شنو كتصرف على الصحة. كنجيو كنلقاو المغرب في الدين ديال الدول، بحيث يمكن دولة بحال تايوان سابقنا بكثير، وكنجيو حنا كنلقاو روسنا في الاخر مع دول اللي عندها مشاكل بحال العراق وما الى ذلك. مناش حنايا الله كنخسروا واحد 5% في احسن الاحوال في الميزانيه، 5%، وهي ميزانيه ديال التسيير ماشي ميزانيه ديال الاستثمار في البحث العلمي، الاستثمار في الصناعه الدوائيه،
في التقنيات وفي الآليات إلى غير ذلك، والاستثمار في العنصر البشري. ذكرتوا العدد قليل جدا اللي كاين وهو دون المستوى اللي مطلوب بالنسبة كمعيار لمنظمة الصحة العالمية. علاش؟ لأنه الطبيب كيلقى راسو قرا واحد 8 سنين، لما كيتخرج كيدخل في إطار الوظيفة العمومية اللي محددة سلالم، وكل سلم عنده انانديس، وكل انديس عنده واحد الاجر معين. كيلقى راسو كيتخلص تماما بحال واحد شد قرا 4 سنين، شد لا ليسونس او 3 سنين وشد دبلوم من الدبلومات. فبالتالي من المفروض انه الطبيب اللي كيدخل في الطبقه المتوسطه يكون هو كيحس بالارتياح في حياته، في الرفاه ديالو الى غير ذلك. كيلقى راسو كيشد 8000 لما كيجي كيشتغل غير هادي ونكمل، كيلقى بان البنيات الطبيه بالاضافه غياب الحوافز الماليه حتى الجو العام فاش كيشتغل لا يشجع على العمل. كاين خصاص مهول في البنيات التحتيه ايضا. كونستا ديال قاصح واقعي، وما كنظنش ان شي واحد فينا غيقدر يقول لا عليه. كل مره فاش كنمشيو نديرو كما قلتي تشخيص المرض كنديرو نفس التشخيص، ما لا 5 سنين لا 10 سنين لا 15 عام لا 20 عام اللي قبل. دونك دابا الفكره بالنسبه لي هو الا كنا متفقين كاملين على هذا التشخيص ديالك اللي هو دقيق وعطى هاد المحاور كاملين، هذيك شحال قلتي 5% ديال البيدجي حنا غنمشيو 5% ديال في احسن الاحوال. لا غادي نمشيو حنا غادي نمشيو بحال ديك مولات الدار اللي راجلها كيعطيها 20 درهم ولا 50 درهم، فهمتيني؟ صافي عندنا لا 5% ديال البيدجي. غنمشيو من هذا المنطلق وغنشوفوا شنو هما الحوايج اللي نقدروا نبدلوا بطريقه صغيره. وداكشي علاش بديت انا بالمثال ديال الدكتور العتيقي شنو كيدير في اليوسفيه، وغنشوف عاود الدكتور بيزران شنو كيدير في الجهه ديالو، على اساس ان يقدروا يكونوا حلول محليه اللي لا تعرفات موديليزات ودار لها تقييم، تقدر تكون حلول على الصعيد الوطني. الهضره ديالك على اساس ان المغرب في واحد الوقيته في الاستقلال ولا من بعد الاستقلال اختار على انه يكون ان ايتا بروفيدون، غنقول لك وي اي نو، لان النص اختاروا ايتا بروفيدونس وبقى خدام بمراكز صحيه القرب، على صعيد انني في اطار ذاك المراكز غنوفر هذه الخدمات الصحيه للساكنه ديالي كامله. ولكن في نفس دونك هو راه خدا واحد القرار مزدوج وسكيزو، وغادي ندير مراكز صحيه اللي غيكون الولوج ديالها مجاني، وغادي غناخذ على عاتق المسؤوليه ديال انني نوفر الخدمات الصحيه. غنهضروا على الاوليه، وفي نفس الوقت دار واحد المنظومه صحيه كتبنى على ما يسمى بالشغل، على اساس ان ما يكون عندك تغطيه صحيه حتى خدام ويكون عندك اقتطاع من الخلطه ديالك. في اطار هذه السكيزوفرينيا ما عرفنا راسنا واش نمشيو نيشان ايتا بروفيدون، ولا ما عرفنا راسنا غادي نديروا تغطيه صحيه على موديل مثلا اوروبي اللي غادي تخلي ان اي واحد مواطن ديال المغرب غيكون عنده الحق في تغطيه صحيه. دونك هذه القرارات هذه ديال هذه 40 50 60 عام راه حنا متفقين على ان هاد المشاكل كاين. اللجنه ديال ملي كيوصلوكم هاد لي ريفورم ولا هاد المشروع القوانين، واش عندكم القدره باش انكم تناقشوا بطريقه الاكسبير داك القرارات الاستراتيجيه اللي مخوضه في السونترال واللي مخوضه في البيرو كليماتيزي، واللي ما شافتش الدكتور العتيقي ملي كيشد طوموبيلته وكيدور، ولا الدكتور بيزران؟ يعني داك القرار اللي كيتنخذ واللي كيوصل للبرلمان ما كيكونش منطبق على الاحتياجات لا المواطنين البعاد ولا ديال مهنيي الصحه. دونك شنو هو الدور ديال السياسي ديال التيران والسياسي ديال البرلمان باش يقدر يوصل المعلومه؟ اولا في البرلمان عندنا 2 الوظائف في الدستور، عندنا العمل الرقابي وعندنا العمل التشريعي، وفيه 2 الحوايج. التشريع كاينه مقترحات القوانين هي المبادرات التشريعيه اللي كيجيبها البرلمان، وكاينه مشاريع القوانين هي اللي كتجيبها الحكومه. اولا يمكن امانين بغيتو تعرضوا تجارب، انا عندي تجربه ديال البرلمانيه رئيسه ديال هذه اللجنه لمده هذه الولايه التشريعيه. اولا عرفوا بانه 3 ديال
الوزراء اللي تعاقبوا باقي ما كملتش الولايه. شفنا سي الحسين الوردي تصور، شفنا سي انس قالي تصور، جا سي خالد اي طلب، عندنا تصور اخر. اذا من المبتدا رحنا ماشي مع ناس عندهم تصور واحد العمليه ديال اصلاح المنظومه ديال الصحه. هذا بالنسبه لي هذا كيعني هذا القلق الموجود داخل الدوله فيما يخص القطاعات الاجتماعيه، كيف وقع في التعليم، وقع في الصحه، وقع في الشباب والرياضه. هذا ماشي منطقي في شي دوله من الدول. اللي قبح من هذا كان كاينو واحد الوزير وما كنعلنوش على شنو هي الاسباب علاش كان كاينو، باش يمكن لينا نفهموا واش اخطا الى غير ذلك. اذا هذا واحد الاشكال. المساله الاخرى في اللجنه اللي حنا فيها هاد التشريعات، انا حضرت على القانون ديال 98/15 المتعلق بنظام التأبين الإجباري الأساسي عن المرض الفئات المهنيين إلى غير ذلك، وخدا منا واحد الوقت كبير جدا، ولكني فين العطب هو اللي كيخصو يتصلح الآن. كنقرأ أنا النموذج التنموي، هذاك الشيء اللي عطى السي بن موسى، وعندنا لقاء غنشوفوه نهار الثلاث حنا كبرلمانيين. فين العطب التشريعي؟ واش نزلنا القانون الإطار ديال 34/09 اللي من 2011 نزلناه كله؟ لا، كل القوانين إما كتبقى مركونه في الرف، لانه كيجي القانون ويحدد بنص تنظيمي كيكتبها لك بين قوسين، اللي كتجي تشوف كتلقى 10 ولا 12 نص تنظيمي في واحد القانون اللي فيه واحد 12 صفحه. اذا واسيرنا مع راسك حتى يجي ذاك القانون التنظيمي. هي اللي وقعت لهذا النظام التامين الاجباري الاساسي على المرض اللي لحد الان يلا خرجوا 3 الفئات، وهلم جرا من الفئات راه ما خرجتش. ودابا في اطار القانون الاطار للحمايه الاجتماعيه راه هو من القوانين اللي كيخصها تغير، بالاضافه لربعه القوانين اخرى اللي كيخصها تغير، واللي ما كنعرفش الا مشينا بهاد الوتيرين حتى غادي نكملوها ومتى ذاك القانون الاطار ننزلوه. اطار العمل الرقمي اولا باستثناء الاغلبيه لانها مجبره، علما بانه كتناقش بان الميزانيه هزيله جدا والوزير يعترف بذلك. الوزير ملي كيجي كيعترف لك بان هذه الميزانيه هزيله ولا تمكنه حتى من التسيير، وزير في قلب من حكومه ويشتكي، وحنا شنقولوا؟ الحاجه الثانيه هي انه في الغالب ما كنصوتوش عليها، لانه بالحساب كتجي كتلقى اقل من 5% والمتوسط العالمي هو 10%. علاش بغيتي تصوت؟ واحد جوج كل واحد منا راه هو في دائره من دوائر. اطار العمل الرقمي يمكن نقول لك القطاع رقم واحد، حتى انه الوزير اللي جا كيبقى يتشكى، وهي كتم من خلال كاين الاسئله الشفويه والذهبيه، ولكن في اللجان كنديروا طلب عقد اللجنه لدراسه موضوع من المواضيع، طلب عقد اللجنه في السياسه الدوائيه، درنا طلب عقد اللجنه للتسيير الاداري والمالي ديال الصناديق الكنوبس والاخر، جوج توصيات ما كتلقاش هذا. 25/12/2019 درنا يوم دراسي يحضروه جميع المتدخلين من وزراء وصناديق وما الى ذلك في الحمايه الاجتماعيه بالمغرب ومشكلتها بعد الخطاب الملكي، خطاب العرش، وكذلك افتتاح الدوره، وخرجنا بتوصيات ولم يكلف حتى شي قطاع خاطروا بانه يشوفها. مدام سعيده غنمشيو من مبدا اننا غنبقاو في 5% ديال البيدجي، وباننا معطلين شويه في اخذ القرارات، وبان القوانين كتاخذ من 10 سنين حتى ل 15 عام باش انها تشوف تخرج لارض الواقع. في اطار هذه المسلمات واش كاين شي لجنه استطلاعيه على الخدمات الصحيه الاوليه وعلى الاشراك ديال القطاع الخاص؟ مثلا بحال اللي قلتي لي القانون، قوانين التغطيه الصحيه، قوانين المنظومات الصحيه، والتوصيات ديال منظمه الصحه العالميه كتقول بان 90% ديال الخدمات الصحيه يمكن لنا نوقفوها ونحلوها في اطار ما يسمى بالخط الاول ديال المنظومه الصحيه، اللي هو الطبيب العام، الفارماسيان، وسبيطار الحومه، والمروض، الانفيرميي ولا ساش. دابا في اطار ملي كيجي وزير، ملي كيجي وزير مثلا حنا الناس ديال الطب العام تاع الخاص، ملي كيجي وزير وكيكون استاذ جامعي مهني ديال استشفائي ما عمره ما خرج الارض الواقع وشاف شنو هما الخدمات الصحيه الاوليه، كيكون مخه كله منصب على الخصوصيه ديال المهنه. كيفاش يمكن لنا كمواطنين وكمهني صحه ديال ما يسمى بالخط الاول اننا نترافعوا ونوصلوا واحد الكلمه يا لاله كاع لا تسمع، غير غادي يمكن غتسمع من دابا 5 سنين ولا 10 سنين ولا 15 عام. كيفاش يمكن لنا نوصلوا في جو
انساني ومواطني. 50% ديال القطاع حاليا ديال مهنيه الصحه اللي هما في القطاع الخاص، وعندنا خصاص في الخط الاول. علاش ما نستعملوش مثلا التجربه ديال الدكتور العتيقي ولا الدكتور اطار ما يسمى التعاقد، ونبقاو كنقولوا بان لا عندنا خصاص في واحد المنطقه، خاصنا نزيدوا نبنيو مركز صحي وخاصنا نزيدوا نخلقوا دي بوست بيدجيتير اللي ما عندناش البيدجي ديالهم. دابا انا خلينا غنمشيو بالمسلمه ديال 5% ديال البيدجي مثلا. اهم استطلاع هي الان الفكره ديال اولا كاين غياب الحكمه باش نتكلموا فيه، مثلا فيما يخص الادويه، وهذه وقفنا عليها في واحد مهمه استطلاعيه لمديريات الادويه وبعض المستشفيات المراكز الاستشفائيه. كنلقاو واحد المنطقه معينه فيها شي مرض معين سائد فيها، غنقولوا مثلا يمكن الدكتور يعرف هذه القضيه، غنقولوا من المنطقه ديال مولاي ابراهيم الفوق كاين الكواط، كتمشي كتلقى الكواطخه عند الناس. الوغ ملي كتمشي كتلقى ما عندهمش الدواء في الخزينه تماك، ما كاينش هاد الدواء، غتلقى حاجات اخرى هما ماشي في الحاجه ليها. هذا نعم. واحد الانفصام في وزاره الصحه، هو ما غاديش تلقى داك الدواء في الصيدليه ديال المراكز الصحيه ولا المراكز الاستشفائيه، ولكن هذاك الدواء راه موجود في الصيدليات الخاصه. علاش ما يمشيش المواطن ياخذ الدواء ديالو في الصيدليه؟ انا كنقول لك هادو اللي كنتكلم لك عليهم ناس ساكنين في الجبل. الدكتور عارف في المنطقه ما حداش فارماسيان، عنده الوسيله الوحيده هي المركز الصحي اللي عنده، ولا سميه كيما اللي قريب ليه، سميه كيما بغيتي، لانه من المشاكل الحقيقيه والدكتور يعاود لك عليها، لانه انا عارفه هي ان كاينه مناطق اللي رانا هي ما عارفه لا طبيب ولا تجاول، ولكن خليونا في الفكره اللي قلتي. هذه المساله ديال التعاقد، هذاك القانون الاطار 34/09 راه قالها الدوله ما يمكن ليهاش توفي الحاجيه كامله، بمعنى القطاع العام ما يمكنلوش يكون حاضر في كل شيء وفي كل مكان وما الى ذلك لاسباب مختلفه. يمكن يستعن بالقطاع العام سواء على مستوى العلاجات الاوليه، صحه الام والطفل بمعنى المراقبه ديال الحامل، لي فاكسان ديال الدراري الى غير ذلك، ولكن هاد الشراكه باش خصو مضبوطه. بعد مثلا لا غيمشي لوحده سميتو، كاين المشكل ديال انه الان غير الرميد، راه الدكتور غيقول لك الرميد الدوله ما كتعوضش المستشفيات او المستشفيات الجامعيه هذيك لا كوسيون. كذلك بعض المستشفيات ما كتعوضش الصندوق ديال الضمان الاجتماعي واحد لا كوسيون اللي خصها تجي ليه. اذا كاينه واحد الحاجه هي انه اولا كاين تشتت المجهود، كاين غياب الحكمه، كاين انه ما كايناش شي لجنه بينيه اللي كتضبط هاد الامور هذه اقليميا جهويا بين الجهات ووطنيا. هذا الخلل هذا هو اولا كيلقاو فيه الهدر الموارد كلها هي. الحاجه الثانيه ايضا ملي كنتكلموا على القطاع الخاص، كاينين بطبيعه الحال الاطباء ديال الطب الخاص وكاينين لي كلينيك. يمكن لنا بانه من سياسه التقويم الهيكلي في الثمانينات اللي دخلت فيها الدوله على التعليم وعلى الصحه، نتكلم انا على مراكش لانه كنت مستشاره جماعيه في مدينه مراكش، كنعرف باش قررت بان مراكش غادي تولي قطب سياحي. الحوايج اللي ناقشناها قلنا الا غادي نفتحوا على العالم لابد تكون عندنا واحد البنيه استشفائيه كتستوعب هذا العالم، وتكون كان عندنا مشاكل من قبل كيجي شي سائح وكيمرض لك كتديه للسبيطار سيفيل ولا كتديه لشي مكان كيحس ماشي كيليق به. ولكن بالرغم من وجود هذا الكلينيك الان او المصحات الخاصه ما تحلش مشكل ديال الخصاص تما. هذا هو نعم. هو مربط الفرس. يعني ملي كنبغيو نهزوا واحد المنطقه من ناحيه الصحه ولا الاستراتيجيه كلها كتمشي على اساس المراكز الاستشفائيه. دابا حنايا في صدد هذا اللقاء هذا، الفكره اللي بغيتها تدوز هو انه راه ماشي المراكز الاستشفائيه اللي كتعلي ولا كترفع من المؤشرات الصحيه ديال المكان، راه الخدمات الصحيه الاوليه وقبل ما يوصل الانسان للكلينيك. حيت بالنسبه لينا في هذه المنظومه الصحيه الا وصل للكلينيك راه ديجا خطا. الا كنا غادي نانفستيسيو واحد 1000 درهم في كلينيك، كنعطي غير الا خدينا من ديك 1000 درهم يمكن واحد 10 دراهم ولا 20 درهم استثمرناها في الخط الاول، غادي نقصوا الضغط على المراكز الاستشفائيه بغات خاصه ولا عامه. طبيعه الحال هذا كيتعلق بمسار العلاج، لان واحد ما كيحترم مسار العلاج لمساله بسيطه جدا. غادي تلقاي بانه المراكز الصحيه في القرى
القرى وفي البوادي وفي المراكز القرويه ما فيهاش اوطو. الا لقيتي غادي تلقاي واحد الممرض، وداك الممرض ما عنده حتى باش يقضي مع هاد المساله ديال القطاع العام. كيخصنا نفهموا بانها ايضا كيخصها تبدا من المسار الاول ديال العلاج. تنسولك انا دابا شحال من طبيب يمكن له يمشي يدير عياده ديالو في مركز قروي، شحال من طبيب يمكن له نقل من الجهه ديال الرفاه البيرسونيل ديالو اللي هي الواجهه البحريه ويمشي للمناطق الشرقيه، يمشي لطاطا، يمشي لهذا. مدام سعيده، هذا الجواب على السؤال ديالك هو التجربه اللي هضر عليها الدكتور العاتق، على اساس ان في اطار حلول محليه ولاو داك المراكز الصحيه اللي خاويه واللي فيها ليكيبمون ولا انفراستركتور، غادي يجي طبيب من قطاع خاص في اطار تعاقد وغادي يخدم واحد المده زمنيه وغادي يعاود يجي بلاصتو. دونك واش هذا يقدر يكون حل باش ان داك الخط الاول اللي هو نقطه الضعف الكبيره عندنا في المنظومه الصحيه، واش يقدر يكون هذا حل اللي يمكن له يتموديليزا ويتغونفورسا ويتعمم على بطبيعه الحال؟ هذا من الحوايج المطروحه على مستوى الحوافز ديال الموارد البشريه. كيمكن لينا نقولوا كيف كنديروا في مهن اخرى، علاش ما نديروهاش في الطب؟ وهذا هو اللي كيفترض اساسا هذوك الاطباء نديروا لهم ان اوتر ستاتيو ديالهم، نخرجوهم من الوظيفه العموميه لانه ما كيسمحش باش ديروا هاد الحوافز. سعيده، انا ما كرهتش باش اننا ننساو بان كاين غير وزاره الصحه اللي كتخدم. يا دكتوره خليني غير في هذا الاطار هذا. وزاره الصحه راه هي اللي كتشابوطي الصحه بقطاعها الخاص وقطاعها العام والعسكري والمدني. ما يمكنش شي واحد يجي راه الدكتور راه بصفته المسؤوليه اللي كيمثل وزاره الصحه، هو ما كيمثلش راسو، لانه مدراء الاقليميين والجهويين هادو كيمثلوا المركز. دوم هذا التفويض من المركز. سؤال نحولوا لحاجات اخرى باش نوصلوا. واش يمكن لرئيس الجهه يكون عنده هذا الحق ديال عقد الجهه، لانه حتى هي مسؤوله في الصحه. الجهه تعاقد مع الاطباء باش تسد الخصاص في واحد المكان من الامكنه. بالنسبه هذه واحد الابداع داروا، ولكن راه داروا في اطار القطاع ديالو اللي هو وزاره الصحه. حنا كنتكلموا هذيك الجهات راه كنقولوا هي رافعه ديال التنميه. الا رافعه التنميه اعطيها الفرصه بانها تاخذ القرار باش انه كما دابا كيتكلموا على سد الخصاص في التعليم تولاتوا الاكاديميات من خلال تعاقد اللي رفضوا كل شيء. واش يمكن الجهه مثلا باعتبارها هي واحد المسؤول على الامور الترابيه من جهه، ومن جهه كتمثل السكينه ديال انها تسد الخصاص من خلال تعاقد بين اما الممرض اما القبله اما الطبيب مع الجهه، كتعطيه واحد الاجر من عندها هي من ميزانيتها باش تسد الخصاص. هذا سميتو الابداع في الاشتغال، وكيطلب واحد القلب يكون كيحب الوطن. لان ملي كتحب الوطن ديالك تماما، تكلمتي على الدار، ملي كتحبي وليداتك كتقولي داك الدرهم اللي خلى لي الراجل راه خصني نشري منه ونوفر منه وندير. هذا الروح الوطنيه هي اللي كيخصها تكون. ولذلك ماشي غير الصحه، كاينه الجهات الترابيه، المجالس او الجماعه الترابيه بشكل عام عندها، خاصه الجهات عندها هذا الهامش كيمكن دير. حيت ما نبقاوش، الا سمحتي بها نختم، هذه سميتها حلول ترقيعيه. كان حلول ترقيعيه، الحلول الجذريه كيخص الدوله ولا اقليمي بحال الدكتور يكون عنده هذا الابداع باش يمكن له ياخذ هذه البادره. ولذلك هذه كنعتبرها انا حلول ترقيعيه. المنظومه ديال الصحه منين ما شديتي كطيح لك، منين ما شديتيها كطيح لك. ولذلك اتفقوا على جوج الحويجات. اولا قلتي بانها تقدر، هذا ابداع في اطار كيخولوا القانون، ولكن بالنسبه لك حل ترقيعي ان الدوله ووزاره الصحه تبقى هي اللي كتشابوطي هذا الشيء كامل. دابا اطار هذه التغطيه الصحيه اللي جايه التمويل ديالها احتمال كبير انه يقدر يكون ماشي غير حل ترقيعي كما كيدار في بلدان اخرى، ويكون حل ستركتورال في اطار هذا الاختيار ديالنا ديال تغطيه صحيه من نوعين. ما كيبقى حل ابداعي، والجهات عندها كبيره باش انهم يفعلوه على حسب الخصوصيات المحليه.